السلام عليكم اخوان. اليوم وين؟ بالديوانيه بغماز، يم اخوي سيد فارس الميالي ويم اخوي حجي محمد بن غماز. ان شاء الله عندهم هذا المشروع دور للايتام، مجمع سكني للايتام. ما مقصرين وياهم اهل غماس واهل الديوانيه جميعا، العراقيين كلهم ما قصروا ان شاء الله. فجيناهم توكلنا من بغداد، موفقين واصلين ماشيين مشيه حلوة ان شاء الله. يعني ما باقيكم سيد الا قليل. بالبداية طبعا اهلا وسهلا بكم، حياكم الله ونورت غماس والف هلا. رحم الله والديك. طبعا هذا المجمع للعوائل المتعففه والايتام يتكون من 40 دار. مبدئيا احنا مراحل الاولى بدينا تقريبا عندنا 10 دور بدينا بهن، شيء كمل وشيء جاي نطبخ وشيء جاي نصعد بناء. ان شاء الله ناس الخير اذا وقفت ويانا نكمل بايام ان شاء الله. ما وهي قصرنا. اساسا ما مقصرين، احنا عندنا مو بس هذا المشروع، عندنا مشاريع خصوص عمليات زراعة الكلى. يعني خلال هذا الشهر جامعين تقريبا 320 مليون مودين ما شاء لايران. الله ما شاء الله. عندنا ناس هسه حاليا بالعمليات وغير العمليات هاي اللي جاي نقوم بيها. يا الله موفقين ان شاء الله، وكل احنا ايد وحده، مو بس اهل غماس ما يقصرون، الديوانيه العراقيين كلهم ان شاء الله ما يقصرون. انا راح اخلي رقمك سيد مرقصتك يعني ان شاء الله تمام، ميزة. اخلي رقمك تمام. هنا على مود ناس ما تقصر. ان شاء الله ما يقصرون. يلا موفقين اخوان، موفقين حبايب.